مرة في وحده كان هو زوجته ما أهل جهلا ولا شيء. ما في رمضان قالوا شيء يزمنا الفقه إمام مسجد عندهن. أزموا عندهن تفطراه وكذا. وما كده مروحوا في بيسو كانن مطروحة على فراشه. ما لقيوهاش. قالوا بزها الفقه. يقول مرتاه يا حاجة غيري بدلت تقول لها أمانة بزها الفقه. يقول لها رجال إمام المسجد مش معقول يأزم عندنا ويدخل بز حقنا. دورتكم كذا دورت قال الله ما فيش غير الفقه. صبر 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 ما يوم هذا الفقه خطب يكفي. منزل قال لها شك عندي بكرة مغدي ذن بعد رمضان مول كم سنة. يعني في شوال صبروا من رمضان وشوال سمعه يبكي وذا قال لها شك عندي. أتى عنده نزل الفقه تغدى عندهم كل حاجة ما ذاك الله يا فقيش أسألك سؤال وما استحيوا منك. تذكر يوم أذنتك في رمضان وفطرت عندي وذا قال لا أيوة قال الله كان في بيسوق ألم فرش هنا ما لقيتهاش. وأنا صراحة شاك فيك. مد فقه الختمة هناك مطروحة في شباك. افتحهم ختمة عند أول صفحة عند سورة الفاتحة مطروحة بيس. افتحهم ختمة وانده بيسه وبكي. أول بكى وقت ما سألها قال لها أنا شاك فيك بكي. قال لها ما لك تبكي تبكي كمانك بزيتان بيس أفلا إنك. قال لها لا والله ما بكي كمان تحسبنا بزيتان بيس. هاتم ختمة. مد لهم ختمة قال لها افتحها عند أول سورة الفاتحة. افتحها يلقى بيس محطوطة في سطحها. قال لها تدري لما بكيت؟ قال لها أيوة. قال لها بكيت لأنك لك سنة كاملة ما فتحتش بختمة خالص. أنا ما بكيتش قال لها على إنك تفهمتنا. نعم، قصة مؤثرة جدا. فما أكثرنا ممن هجرنا القرآن الكريم، فبعضنا لا يقرأ القرآن بالبتة. فقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: تآهدوا القرآن، فوالذي نفس محمد بيده لهو أشد تفلتا من الإبل في عقلها. وقال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. فالقصة جميلة جدا، فننصح الأخوة بالتأهد للقرآن وقراءة القرآن، وخاصة نحن في أيام فاضلة وفي 10 من ذي الحجة، أيام مباركة، فاغتنموا.